سر طعم اجنحتها نشيشها بالتسلا. طعم الكهرباء غير عمي. واشوي لك على مرسيدس عيوني. جبت لكم اللي كان راعي بالتسعينات كلها، جحين ابن ابو جحي، سولف لنا قصتك. عيني احنا عائلتنا كلها تحب المارسيدس واسمائنا كلها على المارسيدس، وانا جحيل وياكم شخصيا، وهاي قلبناها شوايه لان جدي ما يقبل نسقطها، ورقمها 1 بغداد لعيون المتابعين نشوينهم على رقم مميز. جحين ليش سميته بنيد؟ 40 سنة جدي ما فاتح البنيد وانا سميته بنيد. هذا الخبز المكسيكي احنا ماخذين عليه دوره بالمكسيك ومنطينا به بطاقة. العرايس، الكباب، التكه العراقية، القلب والمعلاق الشلاوي، الاجنحة ورثنا من 40 سنة. صينية جيمناستيكيه عندنا غير. ايش تتضمن؟ انت تروح بعينك تشوف. صينية البنيد نص مسحب، نص اجنحة، نص تكه دجاج، نص تكه لحم، نص كباب. عبالك خلصنا، والعرايس والخبز المكسيكي والمقبلات. بنيد راح يكون عنوانه كراده ساعة 62 مقابل حلويات الخاصكي.